السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة هدى ام البنات. تيراميسو جات رائعة ولذيذه، طريقه سهلة وبسيطة تحضروها في اي وقت اللي جا عندكم شي واحد، ولكن راه لذيذة لذيذة بزاف. نوريكم كي جات، الصراحة كتجي غزاله غزاله لذيذة. هذا هو الشكل ديالها. هنا عندي نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق كبار ديال سنيده، 3 المعالق كبار ديال مايزينا او نشا، 2 معالق كبار ديال الزبدة، عندي la crème نكهة ديال ال vanille، la crème ديال ال glace، biscuit ديال تيراميسو. هنا القهوة. غادي ناخذ كاسرونه، غادي ندير اول حاجة الحليب، نص لتر الحليب كامل، سنيده، نشا او la crème pâtissière. انا درت la crème pâtissière ما درتش نشا. وغادي نحرك مزيان، غادي نديرو فوق النار حتى يغلي، وعاد غادي ندير الزبدة هي الاخر حتى يعقد ليا شوية. بعد ما عقدات ليا la crème pâtissière بحال هكذا، ماشي بزاف ولكن خليتها غير شوية جارية. هنا غندير الزبدة اللي خليت في الاخر، وغادي ندوبها ونحركها مزيان، نحركها مزيان بحال هكذا حتى تذوب لي الزبدة. وغادي نخليها، غادي نغطيها بسلوفان ونخليها تبرد. انا غادي ناخذ bol وغادي ندير فيه ال sachet ديال la crème، وغادي ندير الحليب. هنا عندي نص لتر الحليب بارد، غادي ناخذ الطراب ونطرب بشوية بشوية حتى يطلع ليا. هنا بعد ما طلع ليا la crème، ها نتوما كتشوفوا كيطلع. دابا غادي نخلطو مع la crème pâtissière. هنا بعد ما برد ليا la crème pâtissière، انا طربته غير شوية ماشي بزاف، غادي ندير بشوية بشوية فوق la crème وغادي نطرب. ديال la crème كله اللي بقى ليا. صافي، وغادي نطرب مزيان. صافي، هنا بعد ما طربته مزيان كيجي الصراحة كيجي واعر لذيذ غزال. غادي نخليه على جنب، وغادي ناخذ بسكوي باش نوريكم الطريقة كيفاش نصايبو. غادي ناخذ بسكوي غنسقيهم جوج جوايه، غادي نحطو بحال هكذا باش يجيني مقاد. انا غادي ندير la crème، قسمت la crème على جوج، غادي ندير بشوية. صافي، هنايا غادي نقاد بلاصة خاوية صافي باش يجيني مقاد. هنا غادي ندير عاوتاني تيراميسو من فوق بسكوي. صافي غادي ندير la crème اللي بقى ليا. ندير la crème كله. هنا غادي ندخلها الثلاجة غير تبرد، ماشي تخشاوها في congélateur، غير تبرد وعاد غنزوقها ان شاء الله. بعد ما خرجتها من الثلاجة هنا غادي ندير لها غير كاكاو بحال هكذا. التزيين كيبقى على حسب الرغبة ديالتكم، كل واحد كيفاش كيبغي يزينها. غادي نقطع معكم واحد الطريف. هذا هو الشكل ديال التيراميسو، جات رائعة ولذيذه، طريقه سهلة وبسيطة تحضروها في اي وقت اللي جا عندكم شي واحد، ولكن راه لذيذة لذيذة بزاف. نوريكم كي جات، الصراحة كتجي غزاله غزاله لذيذة. هذا هو الشكل ديالها. وصلنا نهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و s'abonner وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. نتمنى تخليوا لي رايكم في التعاليق.